السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من الدورة ديالنا اللي هي دورة العرب الايت. في الجزء السابق شنو درنا الكونفيغوراسيون ديال جي دبليو تي. في هذا الجزء هذا غادي نزيدو لي روت ديالنا، ومن بعد نزيدو الاخر، من بعد سيدي نشوفو نتيستيو اللوجين واش خدام ولا ما خدامش. غادي نكوبي هاد لي روت هادو وغادي نجيو نزيدوهم عندي في الويب، في الاب بي اي، ماشي الويب، هنا في الاب بي اي. فهنايا عندي هاد الجروب هذا الميدلوير اب بي اي بريفيكس اوت. فكنظن هادو بلا ما نزيدو هاد الجروب هذا فاللوجين. الا مشيت للوجين خا حنا راه ديجا زدنا هادو. المهم هادو شوف هادو هنايا غادي نديرو لهم هكذا باش ما يوقعناش كونفلي ما بين لي روت بجوج بهم. هادو نكومونطيوهم اللي ديجا كنا درنا في السانكتوم. فهنايا عندنا نمشيو للوجين، غيديني الاوت كونترولر لوجين، واللوج اوت الاوت كونترولر لوج اوت، الريفريش. ماشي ضروري تخدم باوت كونترولر، تقدر تسميه اي حاجه بغيتي، ماشي ضروري. انا حيت كوبيت نفس الكود وصافي. والريفريش هادي باش كنديرو الريفريش للتوكن، والمي هي فاش كنروتورنيو اليوزر اللي مكونيكتي. دابا نزيدو بعد هاد الكونترولر، غادي نديرو بي اش بي ارتيزن ميك كونترولر، غنسميوه اوت كونترولر ولا سميه اي حاجه بغيتي، ماشي ضروري تسميه اوت كونترولر. من بعد غادي نمشيو للاوت كونترولر اللي زدنا، هو هذا. اول حاجه غادي نديروها هي غادي نزيدو الميدلوير. فهاد الميدلوير يعني حتى يكون مكونيكت اليوزر. فبالنسبه للريجستر يعني التسجيل راه ديجا درناه في الاجزاء السابقه، يعني هذاك الكود اللي خدمنا به في الريجستر في سميتو في السانكتوم راه تقدر تخدم به حتى هنايا، فهمتوني. هاد مع اللوجين هو اللي غادي يتبدل. هنايا الميدلوير قلنا الاوت اب بي اي اكسبت اللوجين، يعني هنايا قاعد لي روت هادو اللي هما الريفريش والمي واللوج اوت، فضروري ما خصني نكون مكونيكتي باش ندخل لهم. هنا ما عدا اللوجين، فما عدا اللوجين اللي عندي الحق انني ندخل اللوجين للروت لوجين وانا ما مكونيكتيش. هذا هو المعنى ديال هذا الكود. دابا في اللوجين غادي نزيدو هذا الكود هذا، غنجيبوه نزيدوه هنايا. بالنسبه للوجين اول حاجه كنديروها هي كنريكوبيريو الايميل والمود باس اللي غيجينا من هنايا، اللي غنصيفطوه من كيسميتو من بوستمان. من بعد كنكريو التوكن كما درنا في السانكتوم. التوكن كنقولو اوت اتمبت، يعني غادي نتكونيكطاو بالكريدنشلز هما هاد الفاريابل اللي فيها الايميل والمود باس. فاين فوا فايلا تكونيكطينا، الا ما تكونيكطيناش كنصيفطو ايرور كنقولو انوتورايزد، يعني بحال انوتورايزد، ولا تبدلها تقول الايميل والمود باس غالطين و ايرور 401. وإلا كان اليوزر كاين كان اكزيكوتيو هاد الفونكسيون هادي اللي هي ريسبوند ويد توكن، وكنعطيو هاد التوكن اللي تكريات هاد التوكن هادي. وهاد الفونكسيون ريسبوند ويد توكن هي هادي، هي نزوها من هنايا ونجيبوها لهنا. هي هادي. فإلا جينا شفتي هنايا ريسبوند ويد توكن، كتاخد التوكن اللي جات هي التوكن هادي اللي تكريات، وكتروتورني لنا واحد الريسبونس فيها اكسس توكن هي التوكن، والتوكن تايب هو بيرير. هادو الا بغيتي تزيدهم زيدهم، بغيتيش تزيدهم ما تزيدهمش. هنا كيقولك فوقاش غادي تسالى اكسبايرز ان، كيعطيك شحال يعني ديال الوقت باش تاكسبيرا، اللي غالبا كتكون ساعه. هنا كيعطيها لك بالثانيه، فهنا كيضرب داك 60 اللي شفنا في الجي دبليو تي في الفيشي، كيضرب 60 في 60 كتعطيك 3600. وقيلا هذيك اللي شفنا 60 ثانيه، ماشي 60 دقيقه اللي هضرت عليها قبيله. 60 ثانيه جي دبليو تي اللي شفنا داك الوقت
الوقت 60 ثانية. ما قلت أنا 60 دقيقة، يعني قلت ساعة ياك، 60 ثانية يعني دقيقة. فهنا كتضرب 60 في 60 كتعطيك 3600، حيت أنا عارف بأن التوكن كتسالى على ساعة. ولني هما هنايا دايرين كتريكوبيريها من الاوت فاكتوري هنا، يعني كتريكوبيريها من داك الفيشي اللي هو جي دبليو تي، فهي 60 وكتضربها هنا في 60 كتعطيك 3600 ثانية هي ساعة. هي ساعة 3600 ثانية هي ساعة. فهادشي اللي كاين. أرانا نتستاو ونشوفو شنو غادي يعطينا. فإلا جينا لهنا للبادي راه مازال عندنا داكشي من البارح، من داكشي اللي خدمنا البارح. فنشوفو إلا درنا شي مود باس غلط غنصيفطو سند. بعدا راني نسيت ما ديماريتش السيرفر. PHP artisan سيرف، نسيت ما ديماريتش السيرفر بعدا. فغادي نعاودو نصيفطو. فقالك unauthorized كيف شفتي هنايا، هي هادي unauthorized، هي هاد الميساج اللي عوانا. يعني هو حاول انه يتكونيكتا بالايميل والمود باس اللي صيفط. فتقدر دير unauthorized ولا دير invalid credentials كما درنا من قبل، ولا ديرها بالفرونسي مود باس ايميل ومود باس تاع كوريكت. فإلا عاودنا صيفطنا دابا غادي نلقاو invalid credentials. هي invalid credentials. دابا الا صيفطنا المود باس صحاح ودرنا هكذا فعندنا error. شنو قالك هنايا؟ method session guard factory does not exist factory. هاد الميثود هاد فاكتوري هاد فاكتوري ما عرفت فين شفتها. غادي ندير بوز، ما عرفتش، ما عقلتش، حيت هاد فاكتوري شفتها فشي قنت ونسيت. فبلاتي نشوفو فين كاين الاشكال وانو تميم. فقالك اسيدي هنايا، فانا قلبت لقيت واحد عنده هنايا في ستاك اوفرفلو. فقالك خصك تزيد هنايا اوت ابي اي، تزيد اوت ابي اي فاكتوري جيتس. فهما ما دايريناش في الدوكيومونطاسيون. هنايا خصنا نزيدو ابي. فغادي نعاودو نصيفطو ونتستيو. فانا راه مازال ما تيستتش، غير لقيت الجواب وانا فهو دابا اكسس توكن ترو. فعلاش مريتورني لنا ترو؟ مريتورني لنا هنا البيرر وهنا 3600. خص نورمالمون يريتورني لنا التوكن. علاش التوكن صيفط لي ترو؟ نديرو هنا بترو. نورمالمون خصو يريتورني لنا التوكن. فواخا نديرو واحد بوز عاوتاني مرة اخرى ونشوفو. فغريب هادشي. انا المره اللي فاتت ما، حيت انا ديجا راني خدمت واحد البروجي وكنت خدمت هاد جي دبليو تي توكن، كنت خدام عادي. دابا كل مره كيطلع شي بلان جديد. المهم نقلبت عاوتاني ولقيت بانه قالك يو شود يوز جي دبليو تي اوت في بلاصه هاد مع اللارافل هذا خدام 5.8. المهم هذا تا هو عنده نفس الاشكال اللي طحنا فيه. وهنايا قالك اسيدي خص تخدم بالجي دبليو تي اوت عوض داك الاوت اللي دايرينهم هنايا. عوض دابا الدوكيومونطاسيون انت كتشوف عوض هاد الاوت اللي دايرينهم هنايا، عوض داك الاوت خص دير جي دبليو اوت هنايا وتجيبها. فانا راني زدتها عندي هنايا هي جي دبليو اوت دو بوان اتامبت عوض داك اوت اتامبت. وهنايا الا جيتي لهنا خص دير لها اليوز، دير الامبورت يوز تايمون جي دبليو تي اوت فاسادز جي دبليو اوت. فدابا الا درنا هكذا غادي يعطينا التوكن. راني ديجا تيستيت هو مرجع التوكن هنايا. فإلا درنا الساند فهادي هي التوكن ديالنا هي. دابا الا بغينا نروتورنيو البروفيل ديال اليوزر اللي هو مكونيكطي، فإلا مشينا لهاد فكاين واحد ما عرفتش مازال ما زدناهاش وقيلا، ولا نخليوها حتى الجزء الجاي. شوف لا غير 9 دقائق بركه.
غنشوف شنو مازال تمايا. مازال واقيلا مازال لوجاوت والمي، ولا خليه حتى الجزء الجاي وعاد نشوفو كيفاش نرتورنيو البروفيل وكيفاش نديرو اللوجاوت، ونشوفو الا بغينا تزيد شي حاجه اخرى نزيدوها ونساليو مع جي دبليو تي توكن. فهذا ما كان في هذا الجزء. عجبك هادشي جيم بارطاج ابونا في لاشين. وكما كتشوف راه بزاف الناس كيبقاو يسولوني على لي زيرور، خرجت لي هاد لي زيرور عادي دخل انت. دابا انا بقى لي هاد المشكله، دخلت لجوجل. حنا راه كنقيلوا النهار كامل في جوجل، راه ماشي عيب انك تدخل تقلب في جوجل. دير جي دبليو تي توكن ريتيرن ترو، ياك كان كيعطينا ترو. درتها انا، مشيت لهنايا هي الستاك اوفر فلو، لقينا الجواب عادي في هادشي كامل. هادشي اللي خصك دير ملي طيح في زيرور بحال هكذا، خصك تقلب وغادي تلقى. غادي نوقف هنا ونشوفو الجزء القادم.